ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح بإذن ربهم من كل أمر سلام يا حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف ترون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله الا الله وحده لا شريك له بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد السماوات اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات. اللهم ارحمني امتي زنت في شمول نزار. اللهم اغفر لي امتي زلمنا باسم مناجات كل نزار. حضرت علي السلام في بدنا جذبه جهل نزار. كلمة زهراء حق النسبة في ذرية نزار. مجتمع بعد النار يا زلمة الله. كربلاء جذبه إيماننا جذبه جهل كل نزار. يا كرام في مقام كل نزار. عباد النشهداء يهون النشهداء كربلاء مقام كل نزار. والرجال يعلم يهدي قرآن خير إذا كان قبول منذر وجه الله. آمين يا الله. حديثاً هاي براي سعودي طلبا كوني پروردگار درجات نياسي بلال وجه الله. آمين يا الله. هادي محمد نوراني محمد شيبان هيدر عليم دون جبال عباس لنكي پروردگار عالمكم على إلي نسي مقام وجه الله. پروردگار عالم الشهداء الصالحين كنكم زمرين وجه الله. پروردگار عالم دون دي فوس زخمين پروردگار عالم
محمد رفيقنا أويسنا آياس مسوم كل الشفاء كامل عطا وجه الله شفاء كل نصيب يا الله يا سبكو بالكل صحة يا فوزنا كون دوبارة شكر يا سباق بكون التوفيق وجه الله ما ذكر عالم دون دي دنيا كنا قلب تيم محمد نور علينا شبابنا هيدر علينا جمال عباسي سوقو الخنا كل ياس الصبر جميل عطا وجه الله صبر تحمل عطا وجه الله انا فرمادگار قسم اسكيل حاصل جتو مچ يا الله رزق امرك كولا تسليم بسنا كولا شكر يا توفيق وجه الله فرمادگار المادي تمام سورن كن ما لگاينو دنیا کرگل تشون کنی میتا سے فاتحہ نے سے قبول وچیا آمین یا اللہ رحمت طلبہ و طالبہ گرگل حفظ من یا اللہ آمین یا اللہ مجا غیرت دے سبق ضربت یا سے توفیق وچیا آمین یا اللہ سبق فون بون گلما پروردگار عالم کل ہمت نہ کل غیرت یا سے نصیب وچیا آمین یا اللہ اعلی اعلی حضور یا سے نامزد وچیا آمین یا اللہ پروردگار عالم جمعت كن أشيفون بغض وسمتها طايت ونغطيك على مسافر لك ولا مسافر لك ولا تافي امتحان رجاء الله يا تهكن كامل امتحان بيان سيسيل آسان وشاء الله آمين يا الله يعني هذه شاندان نمبر سياسي معلومة وشاء الله آمين يا الله نمبر حسين ملك ملة الدين الإسلام ملك باكستان ياسي خدمت بتوفيق وشاء الله آمين يا الله بالتوفيق وشاء الله آمين يا الله من طلبنا طلب كل مستحق يترمنا عزت بالتوفيق وشاء الله آمين يا الله كل روحانية شسنا كل مشهد وسلام يا توفيق وشاء الله آمين يا الله تقرأ بزخم مشكلات هذه الساعة كنا على عندهم يا سوس يا الله آمين يا الله دشوارنا مشكلات جوارنا كما يحب زمان يا الله آمين يا الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين تاريخ يا زمان يا الله آمين لقى طالب علم كنا لقى طالبات لقى قسم مشكلات زين كاسل شيء تو مچ يا الله آمين على اسلام ملك پاکستان جنگ سرفراز وچ يا الله آمين يا فوج پاکستان ہر محاذ کا دشمن ہے خلا یا قوت حیدری نصیب يا الله آمین پاکستان تمام سیاسی رہنما کن گامل پاکستان سے محبت نہ الفت یا اسکی یا صبر يا الله آمين لسنا هوسنا هيسنا كرسي صبرنا باكستان خدمت باكستان بقان استقامة بالناس بيغار الناس توفيق يا الله باكستان الإسلامي قلا وجه يا الله باكستان معيشة بس مضبوط وجه يا الله الوقت الصالح عادل حكمران بيان سے نامزد وجه يا الله دیگر عالم دولة هندوستان فلسطين مسلمان وحفظ من يا الله مسلمان بن كامل الظالم بني پنجين يا سي نجاش ربس يا الله شمال يا سي مغفرت يا الله الله من كامل يا سي ما يا سي زندگي نصيب يا الله آمين الله تين كل مسلمون لا يزلنا حيانا قد يا سي تامل بيد توفيق يا الله آمين الله يا سي تعالى يا الله آمين الله دیگر عالم من كامل الدنيا في زندگي زاني رسالة رسول تعالى وتوفيق يا الله محمد على محمد شان درنا سلام تهنئة كنا قلب الطريق وجه الله على محمد شفاعتك شامل حال وجه الله في باكستان على الإسلام الإسلام بالله بجوز خدمت بالنبض ذكر علم دنيا ما ياسين دين دنيا راتنا سترك وجه الله سمجت سيبورا وجه الله